بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أمير المؤمنين علي بن أبي طالب، أخي نبيك ووليه وصفيه ووزيره ومستودع علمه وموضع سره وباب حكمته والناطق بحجته والداعي إلى شريعته وخليفته في أمته ومفرج الكرب عن وجهه، قاصم الكفر ومرغم الفجر، الذي جعلته من نبيك بمنزلة هارون من موسى. اللهم وال من واله وعاد من عاداه وانصر من نصره، اخذل من خذله والعن من نصب له من الأولين والآخرين، وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من أوصياء أنبيائك يا رب العالمين.